السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان الكرام، تحية. خوتنا هاد السلعة، يا اللهم بارك، تبارك الله. خصاتو شي حاجة، راه نحط لكم النمرة ديال مولاها. ها هو شي الثمن، راه تبقى بينكم وبينه، راه كل حاجة والثمن ديالها. راه يقول لك شي ثمن fixe راه مستحيل. السلعة تبارك الله، اللهم بارك، داوي على راسها. مليح ديال المليح، تبارك الله، قارنو الثوب، حتى اللحم كاين، ولا راك السيرة. ما كاين فرق ما بين العلف ديال 20 يوم وشهر والعلف ديال 6 شهور. علف قديمات، وانا اللي نطالع فيه وعارف سلعة، اللهم بارك. هبط عندهم هنايا، باش السلعة عاد تبان ليكم بحال هكا. غنحط لكم النمرة هنايا، واللي بغا راه يتواصل. صحاب التفلية راه ما عندكم ما ديروا بهاد السلعة. اللي بغا يعيد على راسو ويبرع راسو مرحبا. السلعة داوي على راسها، تبارك الله. انا راه عجبني هذا الكحل هذا. الخشم عندو. هذا هو اللي كنت مصور واحد المرة صغير، قلت لك الكحل هو هذا ياك، كنت مصور وكان باقي صغير، هو هذا. ليه تبارك الله. راه وكاك وراه التليفون راه ما يوريكش. انا كنوريكم غير على ال matricule. غادي البنادم يجي ويشوف ويحكم على راسو. حاول راه داوي على راسو، فاش ما بغى يطيح ميزان مرحبا، بغى يطيح المعاينة مرحبا. تبارك الله، راه الصامت وعالف راه قديم، رانا عارف السيد راه معلف من بكري. اقول واحد 6 شهور ديال العلف ولا 7. السلعة تبارك الله، اللهم بارك. ندخلو غادي هادو تا هما باش تشوفوا. ينطح لي شي. هاد الشطبي صافي، واش نديرو بحساب غادي نبقى نصوروه هو ده. السلام عليكم. هاد الظهر مولاي، حاول تحط يدك على ظهرك كاع راسك على شي. خلي خلي خلي. السلعة مزردة تبارك الله. واحد شفتو ديك النهاريات، واش نقص على هذوك ولا شنو؟ عرفت انا ما تخممش كاع بزاف، كاع يطيح بزاف. راه هذا مولفك تحت كتعلفهم كيقرب عندك، ما يقدرش يجي عندي انا. يلا اخواني، تحياتي، تبارك الله عليكم، السلام عليكم.